السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملوا الكور ديال ميكانيك دو بوان ماتيريال على الموقع www.exomaroc.com. اليوم اخر بارتي عندنا سينيمانيتيك عاد باش ندخلوا الشابتر التالي ان شاء الله. الوغ دابا نشوفوا لو كوردوني بالنسبه للفريني. شفنا كارتيزيان، شفنا سيلندريك، شفنا سفيريك. دابا نشوفوا فريني. الوغ لا باز ديال الفريني كتكون من 3 يونيتي. عندنا هنا لو فيكتور يونيتير اللي عندنا كيتكون من او دو تي او ان او بي. صافي سي تري بيان. الوغ دابا نحددوهم ونعرفوا كيفاش نحسبوا لا فيتاس و لاكسيليراسيون بالنسبه لهاد فريني. الوغ كما كنشوفوا عندنا واحد التراجيكتوار، واحد المسار، واحد لا كورب. هذا كورب دو تراجيكتوار كما كتشوفوا. كدير هاد البوان، هذه هي الحركه ام. كدير هاد الحركه من هنا لهنا، كدير واحد الحركه. الوغ حنا كندرسوا الحركه ديالها. الوغ كما كنشوفوا ان دي دو او ام اللي بغينا نحسبوا، دي دو او ام شحال كتساوي؟ نكتبوها هنايا. الوغ دي دو او ام متجهات دي دو او ام ماشي سامبل. دي دو او ام كتساوي او ام بريم. هاي او ام بريم الحركه الجوجه فين وقفات، او ام بريم ناقص او ام. صافي، يعني او ام بريم ناقص او ام. ماشي سامبل. كما كنا كنديرو ان بحال هكا دي دو تي شحال كتساوي؟ كتساوي تي جوج، يعني تي جوج الحركه تي جوج الحركه هنايا تي جوج ناقص تي ان ناقص تي ان. هكا كنا كنديرو في الباك كذا. نفس الحاجه بالنسبه لهذا دي دو تي. عندنا تي جوج تي ان. دي دو او ام عندنا او ام بريم هي الحركه الثانيه هنايا ناقص او ام. او ام سي سامبل. الوغ دابا نكملو الكور ديالنا. الوغ نحاولوا اننا نقلبوا هادو. يعني الا كانت عندنا او ام هكا فانها كتساوي موان ام او. صافي، يعني الا قلبنا هادو كترجع لنا موان. داكشي غادي نديرو هنا، نقلبو هنا هادو، غنقلبو هادو وترجع لموان، والموان في الموان بلوس. صافي ايكال او ام بريم. هادي ما قسناهاش غتولي هنا زائد، لان كان عندنا ناقص وغادي نقلبو هادو ام او. صافي سي بيان. الوغ غادي نحاولوا نجيبو هادي لهنا وهادي باش يبان لكم اشنو غادي نديرو. الوغ عندنا ام او هادي لان عمليه الزائديه جبنا هذا ما يوقع لنا والو على او ام بريم. كما كنلاحظوا ان او لوست، يعني نقدروا نكتبوا على شكل ام بريم. صافي، يعني اشنو كنستنتجو ان دي دو او ام كتساوي لنا ام بريم. سي تري بيان. الوغ حنا اش بغينا هنايا، يعني ان دي دو او ام كتساوي لنا هاد المسافه ام بريم. هي هذه هي المسافه ام بريم. هذه هي دي دو او ام متجهة دي دو او ام. لا نورمي ديالها، لا نورمي وهي لا نورم ديالها وهي المسافه ديالها كنرمزو لها بالدي دو اس. صافي، دي دو اس. صافي، يعني اننا هنايا الا بغينا نكتبو، الا شفنا اكزومبل بحال واحد المسافه هاد المسافه نرمزو لها ب ال اكزومبل. هاد المسافه ال. الوغ هاد المسافه ال وعندها واحد لا فيكتور يونيتي ديالها كيمشي معاها نسميوه يو. غير اكزومبل نسميوه يو. هاد لا فيكتور ال اش كتساوي؟ هادشي راه قرينا. كتساوي لا نورمي ديال هذا هو ال فوا يو المتجهه اللي كتمشي مع يونيتي ديالها. صافي سي بيان. داكشي غادي نديرو هنايا. عندنا ان باش نرسموها مزيان، عندنا ان الحركه ام بريم، يعني ان لا فيتاس الحركه ديالو كما كنشوفوا انها دايره هكا. هذه هي الحركه ديال لا فيتاس. صافي، وديما الحركه ديال لا فيتاس كتكون ماشي مع او دو تي. هادشي راه قريناه في الباك. او دو تي صافي كتكون ديما هي مع الحركه ديال هاد البوان. لا فيتاس ديال هاد البوان كتكون ديما او دو تي ماشي معاها. يعني ان المسافه ديال هذا، يعني ان او ام شحال كتساوي لنا هنايا، يعني ان ام بريم شحال كتساوي لنا لا نورمي ديال هادي ام بريم. هنا ما كنديروش بحال هكا، ما كنديروش هكا، لان عندنا هنايا عندنا قوس. كما كتشوف عندنا على شكل قوس، هكا. عندنا ام و ام بريم على شكل قوس، يعني لا نورمي ديالها كنرمزو لها بالتويشيه، كنديرو فوقها واحد القوس بحال هكا فوا لا اونيتي ديالها اللي استنتجناه هو او دو تي. سي تري بيان. الوغ دابا
عندنا او ام فوا او دو تي. الوغ قلنا ان لا نورمي ديال هذا المسافه ديال هذه هي دي دو اس، يعني ام ام بريم كتساوي دي دو اس. صافي، يعني دي دو اس فوا او دو تي. سي تري بيان. الوغ شحال كتساوي لنا هذه؟ حنا بغينا نجبدو لا فيتاس، دونك لا فيتاس في، لا فيتاس في ام بارابور ا ار شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا دي دو او ام على دي دو تي إيكال، يعني إلا اشتقينا هذا نشتقو هذا دي دي ام ام بريم على دي دو تي إيكال، يعني إيكال الاشتقاق ديال هاد الأساميت دي دو اس هنايا على دي دو تي فوا او دو تي. صافي، عندنا أن دي ديال بحال قلتي غو بحال هكا فوا دي دو تي بحال هكا كتساوي لنا هكا أو بوان. فهمتي؟ كنديرو البوان كنلخصوها بواحد البوان الفوق وصافي باش نلخصو الكتابة. يعني هاد اس هادي نحاولو نلخصوها ب اس بوان هنايا او دو تي. صافي، هادشي راه درناه في البارتيات الأخرين غير كمراجعة وصافي. الوغ راه حنا استنتجنا لا فيتاس. الوغ بالنسبة لهاد الشكل غنستنتجو هاد الفيتاس بالنسبة لهاد الشكل سي سامبل بزاف. الوغ عندنا ان الحركة، عندنا هذا واحد تراجيكتوار كما كنشوفو فوق تراجيكتوار كما كيدير الحركة. كنحاولوا ان نرسموا دوائر في كل خويه، بحال الخويه رسموا دائره، بحال هنايا رسموا دائره باش ندرسوا الحركه ديال هاد البوان هادي. الوغ عندنا لا فيتاس ان هاد البوان كتمشي هكا كما كنشوفوا ان البوان ماشي هكا، يعني الحركه ديالو كتمشي هكا. يعني لا فيتاس في هاد البوان هادي كما كندرسوا، يعني من هاد البوان لهاد البوان كدير واحد الحركه، واحد الفيتاس في، يعني ان لا باز فريميش عندنا هنايا عندنا او دو تي. قلنا انه ديما كيمشي مع لا فيتاس او دو تي، ديما كيمشي مع لا فيتاس. دابا او ان توجور اورتوغونال مع او دو تي، يعني انه ديما عمودي، يعني ان هذا عمودي وكيكون ديما اتجاه المركز ديال ديك الدائره اللي رسمتي. يعني ان اكزومبل كيكون بحال هكا، نقولوا ان هذا عمودي الى هذا، يعني هذا هو او ان او ان ان. سي تري بيان. الوغ بقى لنا دابا بقى لنا او بي. او بي قلنا ان هاد الثلاثه هادو قلنا انه باز اورتونورمي ديريكت، يعني كيتكتبوا على شكل ديريكت نكتبوها، يعني كيتكتبوا على شكل ديريكت، يعني كيتكتبوا على شكل او بي اللي بغينا نحددوها شحال كتساوي او دو تي برودو فيكتوريال او ان. صافي، يعني نقدروا نديرو ديك التمشيه ديال الاصبع. ها انت عندنا او دو تي هو هذا كما كتشوفوا هنايا، او ان هو هذا، يعني ها هي دايره او دو تي هكا، او ان طالعه، او بي يعني خارجه. فهمتي؟ ها او دو تي كما كتشوفوا، ها الحركه ديال او دو تي، او ان طالعه للفوق و او بي ها هي خارجه، يعني خارجه، يعني غتكون هنايا غتكون بحال هكا دويره، تكون واحد البوان يعني زعما خارجه. اش نقولوا هنا او دو بي. صافي، احنا حددنا الحركات ديال هاد لاباز اللي عندنا ديال فريم. صافي، الوغ دابا نشوفو كيفاش نحددو لا فيتاس. لا فيتاس في ام على ال، كما كنشوفو لا فيتاس وهو في كتساوي لنا في لا نورمي ديالو في داك لو فيكتور اونيتي ديالو هو هذا اللي كما كنشوفو انا ماشي معاه هو او دو تي. صافي، عندنا في ايكال دي دو سي على دي دو تي، يعني كيساوي دي دو سي على دي دو تي في او دو تي ايكال سي بوان في او دو تي. سي سامبل في ساعة لقيناها سي سامبل. الوغ دابا نشوفو لا فيتاس اكسيلراسيون اللي عندنا. الوغ قبل ما نشوفو لو فيكتور اكسيلراسيون كيفاش نجبدوه، نشوفو بعدا ار سي شكون هي ار سي، وهي لو غايون دو كوربير. غادي نحتاجوها بزاف لان يبقى يقولك في التمارين نخدمو واحد التمارين يبقى يقولك جبدنا القيمه ديال لو غايون دو كوربي. الوغ قبل ما شكون هو لو غايون دو كوربي، هو ار، هو ديك الدائره اللي كنرسموها بالنسبه لواحد التراجيكتوار باش ندرسو الحركه ديال البوان ام. هي ديك الدوائر اللي كنرسمو داك الشعاع ديالها ولو غايون ديالها هو كيتسمى لو غايون دو كوربي. صافي، الوغ دابا نكملو التمرين ديالنا او الدرس ديالنا. الوغ عندنا الاكسبريم دو لا فيكتور اكسيلراسيون هو شحال كيساوي لنا كيما العاده بشويه علينا كيساوي لنا الاشتقاق
الاشتقاق ديال لا فيتاس اللي عندنا لا فيتاس كتساوي في اي دو تي، يعني كتساوي لنا الاشتقاق ديال في اي دو تي فيكتور يونيتير ديال لا باز فريني. الوغ كتساوي لنا دالة في دالة، يعني كتساوي الاشتقاق ديال دالة بلس دالة الأخرى زائد الاشتقاق ديال دالة الأخرى فوا دالة الأخرى كما عندنا هنا نديروها. يعني دي دو في على دي دو تي الاشتقاق ديال الأولى بلس فوا الجوجة اي دو تي ياك زائد الجوجة الأولى في فوا الاشتقاق الجوجة دي دو تي على دي دو تي. سي بيان. حنا ما عندناش المشكل في هادشي، عندنا المشكل في هذا في الاشتقاق ديال هاد لاباز ديال فريني دي دو تي على دي دو تي. قلنا ان هاد لاباز فريني ماشي فيكس، يعني ماشي الاشتقاق ديالو كيساوي زيرو، يعني انه موبيل، يعني خاصنا نحسبوا الاشتقاق ديالو. وباش نحسبوا الاشتقاق ديال هاد دي دو تي على دي دو تي خاصنا نجبدو لا فيكتور روتاسيون، يعني خاصنا نجبدو كيساوي لنا لا فيكتور روتاسيون اوميغا ياك برودوي فيكتوريال او دو تي باش نجبدو القيمه ديالو صافي. يعني خاصنا لا فيكتور روتاسيون، كتبوها هنايا خاصنا لو فيكتور لو فيكتور هكا لو فيكتور روتاسيون هادي روتاسيون. الوغ باش نبدو لا فيكتور روتاسيون، شكون هو لا فيكتور روتاسيون؟ كتشوف الحركه ديال البوان في كتمشي، يعني واحد الزاويه باش كتمشي البوان سي بيان، بحال ان الزاويه باش كتمشي البوان بحال هذا هو اللاكس وكدور عليه ديك الزاويه، كنقولوا انه ديك الزاويه الاشتقاق ديال ديك الزاويه فوا داك لا فيكتور يونيتير ديالها. باش تفهموا مزيان راه هادشي راه درناه في البارتيال تفهموه مزيان. الوغ عندنا هذا هو الدائره هذه سميناها الزاويه دي دو الفا، تقدر تسميها الزاويه دي دو بيتا اي حاجه سماها وزاد راه ماشي مشكل بالنسبه لهذا. لان ما عندناش القيمه ديالو، غير كنديروا الرمز ديالو عاد كنحددوا القيمه ديالها في التمرين. الوغ عندنا دي دو الفا كنشوفوا انها كتمشي البوان ام من هنا لهنا، يعني الحركه ديالها بحال هكا، يعني كدور هكا على اش من لاكس كدور عليه، كدور على او بي صافي، او بي ديال فريني صافي، لونيتي ديال فريني يعني كدور عليه. عندك هذا هو خارج بحال هكا، هذا هو او بي، وعندك هذه هي الحركه ديالو كدور هكا صافي. يعني انه نجبدو دابا اوميغا، يعني ان الفيكتور اوميغا اللي عندنا شحال كيساوي لنا، نسميوه هنايا او دو تي على ال صافي. شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا دو دو اوميغا الاشتقاق ديال هذا. شحال هو الاشتقاق ديال هذا؟ هو دي دو تي، سي سامبل. الاشتقاق ديال هاد الزاويه فوا اش فوا الفيكتور يونيتير هو او بيتا صافي، او بي عفوا او بي. الوغ عندنا او بي كاينه في الكونديسيون، ولكن عندنا هاد الزاويه هادي ما عارفينهاش القيمه ديالها، يعني خاصنا نحددوها. داكشي غنستعنيو بهذا الشكل هذا كما كتشوفوا. الوغ اش كيقولك هاد الشكل قريناه في الباط؟ كيقولك ان الزاويه في الشعاع كتعطيك ديك اللاكس اللي عندنا هنايا، هاد اس هاد السي هذا اللي عندنا هنايا، اس هذا اللي عندنا هنايا صافي. الدائر الشعاع في هاد الزاويه اللي كيشكلها، يعني هاد المسافه هادي اس هي اللي كتعطينا، يعني هادي في هادي كتعطينا اس ار في تيتا كتعطينا اس صافي. داكشي غنديرو هنايا، يعني عندنا هذا هو الشعاع ار سي كما رسمناه، وعندنا دي دو الفا كتساوي دي دو اس صافي. يعني هنايا شنو عندنا ار سي في دي دو الفا كتساوي دي دو اس. حنا اش بغينا قيمه دي ديال دي دو الفا، يعني دو دو الفا شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا دي دو اس فوا واحد على ار صافي. حنا حنا الاشتقاق ديال دي دو الفا دي دو تي على دي دو الفا على دي دو تي، يعني كتساوي لنا الاشتقاق ديال دي دو اس على دي دو تي فوا واحد على ار. سي تري بيان. حنا جبدنا القيمه ديال دي دو الفا، يعني هادي نعوضوها بلاصه دي دو الفا شحال غتعطينا؟ سي سامبل ها انت، هادي نعوضوها عندنا فراه عندنا دي دو الفا كما كتشوف هنايا، عندنا دي دو الفا على دي تي كتساوي هاد القيمه نعوضوها بلاصه دي الفا في هاد الاكزومبل هذا. شحال غتعطينا؟ دي دو اس على دي دو تي فوا واحد على ار في او دو صافي. احنا لقينا القيمه ديال لو فيكتور روتاسيون بواحد لو كونديسيون اللي عندنا اللي عندنا في الشكل صافي. الوغ دابا حنا حددنا هذاك لو فيكتور روتاسيون. دابا اش بغينا نحددو؟ الاشتقاق ديال هذا الفيكتور يونيتير ديال لا باز فريني اللي عندنا او دو تي على دي دو تي. شحال كتساوي لنا؟ كتساوي لنا كما قلنا هاد اوميغا هادي هي هاد القيمه، يعني كتساوي لنا دي دو اس على دي دو تي
فوا واحد على ار في او بي او بي. هنا دي دو اس على دي دو تي شحال كتساوي؟ دي دو اس على دي دو تي شحال كتساوي؟ كتساوي 9 في. راه قلناها في البارتي الاولى، يعني نقدروا نعوضو هنا بفي، يعني نقدروا نعوضو هنا فوا في هنا في صافي. يعني هنايا تصبح قيمة عندنا دي دو تي كتساوي لنا في على ار سي، عندنا هنا ار سي على ار سي هادي فوا او ار سي فوا اش او دو بي صافي. هادي اش برودوي فيكتوريال اش برودوي فيكتوريال او دو تي او دو تي. حنا حددنا الاشتقاق ديال هذا شي سامبل شحال كيساوي لنا في ار سي فوا او دو تي او دو ان عفوا او دو ان. علاش؟ لان عندنا هنا كما كنشوفوا عندنا ان او دو تي او دو تي كيمشي كيعطينا او دو ان، و او دو ان كيمشي كيعطينا او دو بي صافي. و هاد او بي عاوتاني كيعطينا او دو تي. اش عندنا؟ او بي كيمشي ل او تي كيعطينا او ان، يعني موجبه او بي ها هي او تي ها هي، يعني او بي او تي او ان او ان سي سامبل. احنا جبدنا الاشتقاق ديال هذا. نجي نعوضوها في هاد لو كونديسيون اللي عندنا هنايا. عندنا ان لا اكسيلاسيون ا شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا دي دو في على دي دو تي فوا او دو تي سي سامبل بلوس في فوا اش فوا هادشي اللي لقينا هنا فوا في على ار سي في او ان. احنا جبدنا او دو تي. عندنا هنا في يعني في او كاري، يعني في او كاري هنايا سي تري بيان. احنا جبدنا لو اكسيلاسيون، القيمه ديال الاكسيلاسيون سي سامبل كتساوي دي دو في على دي دو تي في او دو تي بلوس في او كاري على ار سي في ا ان صافي. نشوفوا دابا البارتي الثالثه اشنو فيها. عندنا ان هنايا نقدروا نديروا ان هذا كيساوي ا اي ا تي. عندنا هذا عندنا ا شحال كتساوي ا لو فيكتور اكسيلاسيون كتساوي ا دو تي على او تي ياك بلوس ا ان فوا او ان. يعني ان ا دو تي اكسيلاسيون ا دو تي شحال كيساوي؟ ا دو تي كيساوي دي دو في على دي دو تي و ا ان كيساوي لنا في او كاري على ار سي سي سامبل. هادو نقدروا نخدموهم هادو. هنا راه ماشي فيكتور، يعني هادو هي العادي ا دي تي على ا ان كيساوي لنا دي دو في على دي دي تي و ا ان كتساوي لنا في او كاري على ار سي. دابا نشوفوا البارتي الثانيه شنو كتقول لنا. بالنسبه لهاد البارتي هادي نجي نشوفوا كيفاش جبدوا لو غايون دو كوربير ار سي. كيفاش اننا الا قالك في التمرين جبدنا لو غايون دو كوربير. الوغ كيما عندنا استنتجنا هاد القيمه ديال ا ديال لا فيكتور اكسيلاسيون. الوغ كاين عندنا جوج طرق. اما كتجبد ا سي، عندنا ا وهو لو غايون دو كوربير كتساوي في او كاري على ا ان كيما عندنا هنايا. قلنا ان ا ان كتساوي في او كاري على ار سي، يعني الا جبنا ار سي لهنا وجبنا ا ان يعني تعطينا ار سي ايكال في او كاري على ا ان. ولا خاصيه اخرى، ولا قال لك ولا بالقيمه اخرى، يعني اللي كتجبد له ار سي ايكال في او كاري لا نورمي ديال لا فيتاس برودوي فيكتوريال لاكسيلاسيون سي سامبل. يقدر لك يقول لك مونطري كو هاد الايكواسيون هادي مونطريها لي سي سامبل. اشنو كتبدا له؟ كتبدا له ديما بازي تحت هذا. عندنا في برودوي فيكتوريال ا شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا في القيمه ديالها هو في او دو تي. ياك متفقين معايا؟ هذه خاص تكون محفوظه. برودوي فيكتوريال ا القيمه ديالها هي هذه نكتبوها هنايا دي دو في على او دو تي على او دو تي بلوس في او كاري على ار سي على او ان صافي. يعني برودوي سكالير ديال برودوي فيكتوريال ديال هادي، يعني هادي في هادي، يعني هادي مع هادي عندنا نفس الشيء يعني زيرو. كتبقى لنا هادي وهادي، كتبقى لنا في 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 فوا هاد الشيء فوا هادي فوا هاد البارتي في او كاري على ار سي. اشنو عندنا هنايا؟ او دو تي برودوي فيكتوريال او ان صافي. او دو تي مع او ان كتعطينا او بي بين هادي، يعني كتساوي لنا في عندنا في اوميغا برودوي فيكتوريال ا ام ا
هنا في، هنا راه في يعني في اس 3 على ار سي، وهنا او بي. صافي. يعني هنايا الا درنا برودوي فيكتوريال، هنايا نورمي هذا، عفوا لا نورمي مع لا نورمي ديال هذا، عندنا هذا كونستونط لا نورمي ديال او بي هي واحد، يعني كتساوي لنا هنايا في اس 3 على ار سي. صافي. لا نورمي ديال هادي، يعني الا بغينا حنا ار سي نجيبوها لهنا ولا نجيبوها لهنا، يعني ان نكتبوها هنايا، يعني ان ار سي شحال كيساوي لنا، هادي جبناه لهنا وهادو جبناهم لهنا، في اس 3 على لا نورم ديال في برودوي فيكتوريال ا. شي سامبل ساهله بزاف. الوغ حنا مونطريناها له. الوغ نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. بالنسبه للتمارين ديال هاد الشابيتر هادي غنخدمو شي 3 تمارين ولا 4، عاد نمشيو للشابيتر الاخرى ان شاء الله. صيفطوا لنا لو تيديات الا بغينا نخدموهم لكم، يعني انا غدا ان شاء الله غادي نبداو في التمارين ديال هاد ميكانيك دو بوين ماتيريال.